اهلا بيكم. النهارده ان شاء الله هعمل لكم فريك، طاجن فريك بالكبده. حاجه جديده وتغيير عن المكرونه والرز، وحاجه طبعا مفيده. هنبدا مع بعض. انا جبت هنا فريك، كوبايه فريك، وكبده عاديه، مش كبده مش كبد فراخ، وبصله، وهحتاج شوربه. خلي بس الحاجات دي كده للحلقه للفصل التاني هنشتغل فيها ان شاء الله. وشوربه ولبن. هنبدا نقطع البصل مع بعض. طيب انا هجيبهم كده عشان انا غطيت على احمد سعيد. هنقطع البصل. الناس اللي ما بتحبش تقطيع بصل او تخرط البصل هاتوه احمر يا جماعه، تفرق. وقريت برضو معلومه بيقولوا لو حطيته زيت، مسحته السكينه، حد السكينه ده بزيت، بتفرق قوي في موضوع ان الواحد ما يعطش من البصل. يعني انا ولعت النار، انا هحط هنا البصل. وهحط زيت زيتون، معلقه من زيت الزيتون. هوطي النار شويه بس عشان حاسه ان هي عاليه. وهحط رشه ملح، وفلفل اسود، وتقليبه. انا احب احط هنا شويه كاري برضو. كاري لطيف، من الحاجات اللطيفه قوي مع الفريك. ومفيش كاري ممكن احط شويه كركم بس مش كتير عشان اللون ما يغيرش. عامه التوابل دي انا بحس ان هي حاجه اختياريه قوي، بس انا بحب اقول على اساس في ناس بتبقى عايزه تعرف التكات المختلفه. يعني لما بيتفرجوا على شيف او كده او حد بيعمل اكل، ماشي، هما متعودين مثلا يحطوا ملح وفلفل وكمون وكزبره وكده، بيبقوا عايزين برضو تبقى لطيفه ان الواحد يقول الاكل ده ممكن يبقى، الوجبه دي او الاكله دي ممكن تبقى متميزه بنكهه مختلفه شويه. فانا بحب اقول عشان كده. بالنسبه بقى للكبده، الكبده دي كبده عاديه انا مقطعاها مكعبات، بس نقعاها في لبن. نقعتها في لبن ليه؟ عشان الكبده من الحاجات اللي فيها حاجات برضو مش كويس ان احنا تدخل جسمنا. فاحسن حاجه ان احنا نتخلص من اي حاجه مش كويسه فيها ان احنا ننقعها في شويه لبن على الاقل نص ساعه او ساعه، على الاقل نص ساعه، ونتخلص. ريحه حلوه قوي ما شاء الله. نتخلص من اللبن ده. انا ما كنتش اعرف المعلومه دي، وجت فتره طويله، مرحله طويله من حياتي كنت موقفه اكل الكبده نهائيا، الا لما كانت ليا واحده صاحبتي المانيه كانت على طول بتعملها. فكنت بستغرب يعني، لان الالمان مثقفين قوي، يعني من الناس اللي هم مثقفين وعارفين بيعملوا ايه يعني. فبقولت لها يعني انتي مش بتقلقي يعني من الكبده وكده؟
قالت لي احسن حاجه ان هي تتنقع في لبن، احسن حاجه. انتوا عارفين هناك كمان بيعملوا لهم برامج توعيه على طول في التلفزيونات عن ازاي يعملوا الاكل بطريقه صحيه، او ازاي يغسلوا الخضار والفاكهه. يعني حتى كنت انا دايما لما اجي اعمل الخيار اقشره، كانت تقول لي لا احنا عندنا بيقولوا لنا لا، كلوا الحاجه كامله بس اغسلوها كويس. انا الخيار، الجزر، الكوسه، حتى اما كنا مثلا نقعد مع بعض انا وصاحبتي دي ونيجي نتجمع كده عشان هنعمل غدوه كلنا كعيله او كده، فانا اقعد اقطع الخضار مثلا، هي تقف على البوتاجاز وانا اقول لها هاتي اقطع. هي ما كانتش بتحب التقطيع وانا كنت بحب اساعدها صراحه، فاقول لها هاتي اقطع، فانا اقعد اقشر بقى، اقشر الكوسه، اقشر الجزر. فلقيتها بتقولي لا ما تقشريش اي حاجه. يعني من ضمن الحاجات اللي بيعملوها هناك كتوعيه ان هم بيعملوا لهم، يقولوا لهم ما تقشروش الحاجه، اعملوها كده بقشرتها كامله. انا دلوقتي هحط الفريك ده انا نقعاه ساعه، وطبعا متنقي. دلوقتي في حاجات بتتباع متنقيه جاهزه وكده، بس حتى لو عايزين تجيبوه تشتروه من العلاف او كده، هتجيبوه تنقعوه ساعه، نقوه ونقعوه ساعه. هقلب تقليبه بقى. الريحه ما شاء الله جميله قوي. انا هحط هنا الشوربه، كوبايه الفريك هنحتاج ليها كميه سائله حوالي كوبايه ونص. كوبايه ونص هنحط مثلا 3/4 شوربه ونص لبن. انا بقول المعيار ده عشان لو عايزين تكتروا الكميه، يعني هتعملوا مثلا كوبايتين فريك بدل كوبايه، 3 كوبايات فريك. انا عايزاه بس يغلي غلوه، وبعدين هحطه في الطاجن عشان يدخل الفرن. كبده برضو من الحاجات الجميله اللي فيها حديد وفيها فيتامين بي 12. انا هجيب دلوقتي الطاجن، الريحه ما شاء الله جميله قوي. اختياري بقى، عايزين تحطوا قرن فلفل دي حاجه اختياريه. ولو عايزين تعملوه برضو بكبدة الفراخ برضو بيبقى حلو زي الفل وطعمه جميل، واعملوه نفس الحكاية برضو، انقعوه بس في شوية لبن، انقعوا كبدة الفراخ في شوية لبن. انتوا عارفين الألمان أساتذة في اللحوم المصنعة، في اسمها اللانشون، السوسيس، الحاجات دي. يعني الحاجة بتاعتهم صراحة طعمها رهيب. انا هحطه هنا الخليط، طفيت النار وهحطه هنا. الريحة تحفة يا جماعة. انا اخر حاجة بس هحط رشة ملح عشان اظبط طعم الطاجن.
وهحط هظبط شويه السائل بتاع الطاجن. بس كده كفايه. هحط اللبن. اللبن يعني اللبن فيه بيفرق قوي. لما كانت واحده صاحبتي قايله لي على الطريقه دي، ومن ساعه وعلى طول يعني بعملها من وقت للتاني، وفعلا طعمه جميل واصح واخف بكتير قوي من الرز والمكرونه. واجمل حاجه ان اولادنا ياكلوا حاجه النشويات، حاجه بس من الحبوب الكامله. يعني انا بظبط كده السائل بالويم، بس انا كاتبالكم النسبه بالظبط في الوصفه ان شاء الله على الموقع. انا كده ده الطاجن ده هدخله الفرن. هو بيقعد حوالي 40 دقيقة ل50 دقيقة. هنبص عليه طبعا ونشوفه اخباره ايه، واشوفكم بعد الفاصل.